أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أنزل السكينة هو الذي أنزل السكينة في قلوب هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. ولله جنود السماوات ولله جنود السماوات والأرض ولله جنود السماوات والأرض. وكان الله عليما حكيما. وكان الله عليما حكيما. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. ولله جنود السماوات والأرض. وكان الله عليما حكيما. صدق الله العظيم.